مذاقات الوجد. صور الغرام هي الصباح، وفي الشفاه تناسلت كلماتنا. وزر الليالي الصاخبات يشق ظهر الشمع، يفتح فيه مجرى مائك المنهوك حتى سرة النوم التي تهب المشيمة سرها في أننا خلق من الوجد المحلى، من بقايا شرنقات الوقت، من هذا النسيج المخملي على ضفاف الجلد. والشمس التي تعلو سماءك تستبيح تشنجاتي في أتونك، فافرغي ما شئت من لهب وفوضى في قدور العشق. تغلي الأمنيات كما ينابيع السراب، دبيب همسك في الوريد يصيبني بالشوق، يسبح في مخيلتي إلى حيث المقامات الأخيرة في ترانيم التجلي والبياض. وهكذا سأظل منتشيا بريئا أو مليئا بالصور.